السلام عليكم خوتي. انا حبيت اليوم نعاود لكم واحد القصه وقعات وسلتها لكم بالدارجه المغربيه بالصوتي ان شاء الله. كنتمنى تكون من انال اعجابكم ان شاء الله. وهاد القصه هذه وقعت في 2018 واحد المدينه. الا بغيتوا تعرفوا التفاصيل في القصه خليكم معايا بعد الفاصل. المهم اخوتي، كيف كتعرفوا عزيز عليا بزاف القصص. هاد القصه هادي وقعت في 2018. كيف كنقول لكم، هذا السيد سميتو احمد. كان شاد العطله ديالو وقرر باش يدي اختو والزوج ديالها باش يمشيو يدوزو العطله في واحد الطبيعه واخا بعيده شويه. داك النهار بدا كيظلام وكانت ديك البلاصه بعيده بزاف. منين وصلوا وقف احمد الطوموبيل ديالو، يعني وقف الطوموبيل ديالو ورتبو فين يجلسوا وقرر يدوز تما الليل كامل. المهم شويه بداو كيسمعوا الصوت ديال الشتا، بدات كتصب الجهد. مشى احمد عند اختو قال ليها ممكن نمشيو نقلبوا على شي دار هنايا، يمكن نلقاوها باش ندوزو فيها هاد الليله. اختو ما بغاتش حيت ما جابتش الحوايج ديالها، وهذوك الحوايج اللي عندها واللي لابسه لازقين. قرروا باش يرجعوا للدار وديك الدار باش يرجعوا ليها خاصهم ساعتين باش يوصلوا. بقاو غاديين في الطريق، شويه كيحسوا بالطوموبيل بدات كترفع الحراره ديالها. قرروا باش يحطوها في شي مكان بارد. بقى داك الراجل كيقلب على شي واحد يساعدهم تما، يعني يساعدهم تما، ولكن ما لقاو حتى حد. شويه بان ليهم واحد المحل تجاري قريب منه، وحل الباب ودخل. ما لقى الا واحد راجل جالس تما وجهه قبالة الحيط. طلب منه الزوج ديال المرأة باش يعطيه شوية ديال الماء. فجأة منين دار داك الراجل كانت عنده، ومنين شافو ما بقاش قادر يتحرك من بلاصتو. شوية بدا كيجري باش يوصل للسيارة ديالو، الطوموبيلة ديالو. منين تلفت شاف ديك الراجل طار بحال الى شي صاروخ. مهم ما بقاش في بلاصتو. واحد النهار قرر باش يسول على ديك الراجل وعلى داك المحل. قالوا ليه باللي داك الراجل راه مات هادي سنين، وراه اللي قرب لداك المحل كيشوف شي حوايج غراب بزاف. حتى ولاو الناس تيقلبوا باللي راه مسكون، يعني تيقولوا باللي راه مسكون. وحتى داك الناس اللي كانوا ساكنين قبلت داك المحل ما بقاوش تما، يعني كاملين رحلوا وما بقاوش وديك الديور اللي كانوا تما كاملين رابوا، جات لهم الازمه. وواحد الناس اللي قرابين شويه لديك المحل كيقولوا باللي هذاك الدار ديك المحل يعني في الليل واحد الوقيته كيشوفوا فيه ديما الضو شاعل. والشراجم كيتحلوا ويتسدوا، ولكن ديما شدهم اثر رعب. هاد المحل هذا هاد السيد اللي كان خدام فيه يعني مات هادي سنين هادي، وبقات الجثه ديالو الارواح ديالو كتدور في ديك المحل. كيف كتعرفوا هاد القصه اللي عاودت لكم، هاد القصه وقعات حقيقيه، ما كنجيبهاش يعني مفبركه، يعني قصه حقيقيه كنترجمها ونكتبها باش نعاودها لكم باش تقدروا تسمعوها. يلا اللي عجبته هاد القصه ما ينساش لايك والاشتراك باش يوصل ليه الجديد ان شاء الله. ومع السلامه، الحمد لله رب العالمين.